طرقات لبنان هالفترة مبدئيا منيحة، بس كانت قبل مش منيحة، وإن شاء الله إنه تتحسن. نحن بنقول باللبناني أو بالعربي الكحل أحلى من العمى. طرقات منا مرضية أبدا. عادة بيقولوا الحق على الدولة، إذا شتت الدنيا العالم بيقولوا الحق على الدولة، بس هيدي الطرقات أكيد الدولة هي مسؤولة عنها. طرقات لبنان بتودع الهلاك، كارثة، جور وقرف وعجقة سير، وإذا نزلت نقطة مي خربت الدنيا، سكرت الطرقات كلها سوا. يعني هلا بلش الزفت منيح قبل الانتخابات، ان شاء الله دائما يكون في انتخابات هيك يكتروا الزفت، ولا هون عندنا الشارع اللي زفتوه كله بالليل بساعتين ثلاثة ما حدا حس فيهم. عكرت لبنان كلها جوار، وهلا عم بزفتوا، قالوا هون كله محفر بعد ما سووها، ناطرين البلدية وناطرين واول ما بتشت الدنيا كلها بتصير حفر، كمان بيصير مثل بحيرات. طرقات كلها عدمانة والسير عدمان، وما في قوانين سير مضبوطة. كل يوم ننزل بجورة، هديك الشارع مزفتينه من سنتين، هلا بجوز زفتوه، وهون عمرنا ما نزفت، صار لنا 40 سنة مش مزفتين الطريق، كلنا مبخبشة من الازايز كلها جور. هونيك كل سنتين بزفتوا الشارع في المختار، هونيك عندهم واسطة، نحن ما عندنا واسطة. ما في جور، بس كل جورة بتكسر العربية. نحن عم نشتغل من ورا الجور، الجماعة ما بينزل هامر بجورة حط عليه $1000 هون. كسرة البيضة وبلقط وباق وشغلة طويلة عريضة هي جورة. نزلت بجورة انتزعت سيارتي، بدها تكلفني $500. حق عمين؟ على وزارة الأشغال. سوسة هدول بالزفت، يعني حاطين ربع سنتي زفت. ليش بده يضلوا يعني جمعة جمعتين شهر سنة وبعدين؟ زفتوا مزبوط، لأنه أوقات عم بزفتوا بتعمل جور وبتجمع المي بفوت عليها. الطريق اللي ورا هيدا في بكشة هيك كبيرة عريضة، ما في لا حدا بيروح ولا حدا بيجي، بس هلا مبلشين يعني على الوزير العريضي. عن جد كثير بحس الواحد بغير، في شيء تقدم، في شيء عم بيعملوا جديد. نزلنا بكم جورة، يعني أكثر شيء بالشتاء بس يعوموا بالماء ما بيقعدوا يدينوا، هاي الكوارث. في شغله عم بيقولوا انه بعد كذا سنة بيقولوا بالعالم ممكن المي تعلى ويختفي كذا بلد وكذا. لبنان ما في خوف عليه ابدا، لانه هيدا الطريق نحن الرصيف كان من زمان عالي هالقد، هلا صار الزفت بسويت الطريق. يعني اذا كل سنة هيك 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 نحن رح نكون اكثر بلد امن بالعالم، بقى الاراضي اكيد رح تغلى بلبنان، للعالم بدها تستثمر.